ما تعرفت على اذا انا يعني اذا انا شفتها لهالبنت مش بالفيلا، شفتها برا الفيلا، و يا هل ترى انا بحكي معها؟ بتخيل انه لا، لانه رح تكون رح شوفها بانه هي كتير احلى، او هي مش رح اقدر احكي معها. ما بعرف اذا عم توصل الفكرة صح، يعني هي مستواها جدا عالي، وبقول انه كنت رح اقول بيني وبين نفسي انه اف يا ريت لو فيني احكي معها، بس يمكن ما عندي الجرأة اني اجي احكي معها. بركي هيك، هو انا عندي الجرأة، بس بركي هيك توضح قديش هالبنت هي عندها قيمة جدا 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 عالية كثير والله. بس على اكيد رح انا عندي جرأة اني احكي معها، بس خليني اقول يمكن ما كان عندي جرأة اني احكي معها لانه هي جدا high بالمبادئ، بالشكل، بالمنظر، بالحكي، بالضحكة، بالافكار، بالثقافة، بكل شيء بكل شيء بكل شيء بكل شيء. فتاة احلام، هي فتاة الاحلام، هي فتاة الاحلام. وعلى فكرة مش الكل. روحي وروحي روحهم. على فكرة مش الكل بيفوت على الفيلا، ايه مش الكل رح يفوت على الفيلا ورح يلاقي فتاة الأحلام أو رح تلاقي فارس الأحلام تبعها. أنا من الناس اللي بقول إنه أنا يمكن لقيت هالفتاة الأحلام، يمكن. شو صار بعدين ما بنعرف، بحرقة عم لكم ما بعرف، ولكن إذا بترجع فيني الدنيا وبختار ما بختار غيره. جدا إنسانة عالية جدا بكل شيء بكل شيء بكل شيء بكل شيء بكل شيء. قد ما جرب اوصف قصة بوصف كثير، بوصف كثير. بحكي عن الجمال، جمال غريب، ولا بحكي عن شعرها، ولا بحكي عن طولها، ولا بحكي عن عيونها، ولا بحكي عن ثقافتها، ولا عن فكرها، ولا وقفتها، ولا كيف تطلع فيني، كله خارقة. فتاة الأحلام، هي هي فتاة الأحلام. قول مين وخلصنا، أكيد مش رح أقول لك مين. إن شاء الله تكون عم تسمعني تتذكرني شوي.